صباح الخير أيها الأصدقاء. لدينا اليوم معلومة أيضا خاصة في التنسيقات. عندما نحدد خلية يتم تحديد الخلايا المجاورة لها. نلاحظ كيف يتم هذا الموضوع. عندما نحن نختار من أي 6 اسم من الأسماء الموجودة من أي 2 إلى الأي 4، ونختار أيضا من الأي 7 اسم من الأسماء الموجودة في البي 1 إلى الدي 1، فإذا نقول للبرمجة أريد التقاطع بين المادة. فإذا نحن الآن هنا اخترنا المادة 2 وهنا اخترنا أي 2. المادة 2 والأي 2 تقاطعها هو 67. فإذا 67 تم تلوينها بلون أحمر، والخلايا المجاورة لها بشكل إشارة الزائد أعطت لون زهري ولون زهري فاتح. التنسيقات الشرطية الموجودة هنا مختلفة عن هنا ومختلفة عن هنا. نلاحظ الملف التنفيذي ما هي التنسيقات التي تم استخدامها. الآن نحن عندما يتم التغيير من A إلى A1 نلاحظ التغييرات مباشرة تتأثر. عندما نحدد هذا المجال ونطلب التنسيق الشرطي نلاحظ أننا لدينا 3 تنسيقات. نطلب التنسيق الأول، يقول هو أننا لدينا دالة AND، أي سوف يتم تحقق شرطين، أننا البي إذا ساوت تجميد الأي 7، أي 7 هي هنا، أي 7 هي هنا، فإذا في هذه الحالة سوف تأخذ إحدى احتمالات البي. والفصل المنقوطة الاحتمال الثاني إذا الأي، إحدى احتمالات الأي تساوت تجميد الأي 6، أي المادة التي تم اختيارها. في هذه الحالة نحن نحصل على اللون الأحمر في هذا المكان. أما التنسيقات الثانية، الآن سوف نلاحظ التنسيق الخاص ليست الخلية المحددة. رأينا الخلية المحددة ما هو تنسيقها، سوف نرى الخلايا الأخرى وهي تقول إذا البي ساوت الأي 7، فإذا ما هي البي هي هنا، هذه هي البي إذا ساوت الأي 7، فإذا في هذه الحالة أخذت جميع التغييرات الموجودة هنا. تمام. أما مقابلها نلاحظ التنسيق الأخير أننا إذا كانت الأي إذا ساوت الأي 6، الأي إذا ساوت الأي 6 فإذا يتم تلوين اللون المتوافق له. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة. اكتفينا في شرح ميزة اليوتيوب. أرجو أن تكون المعلومة وصلت إلى جميع المشتركين لكي يستفادوا من الترجمة الخاصة باليوتيوب. إلى اللقاء غدا في درس جديد.